رباب ربة البيت، ربابنا ربة البيت تصب الخل في الزيت، ربابنا ربة البيت تصب الخل في الزيت، ربابنا ربة البيت تصب الخل في الزيت، لها سبعون دجاجة لها سبع دجاجات وديك طيب الصوت، لها سبع دجاجات وديك طيب الصوت، ربابة ربة البيت تصب الخل في الزيت، لها سبع دجاجات وديك طيب الصوت، وديك طيب الصوت. ايه والله يطيب صوتك.